السيدات والسادة الزملاء الأعزاء، كان من المفروض أن اليوم نكمل الموضوع الخاص بقضايا تسليم المجرمين، قضايا الانتربول. بس في الحقيقة جاتني رسائل عديدة قوي من الزملاء في خصوص الحديث عن جرائم الاتجار بالبشر. وفي الحقيقة هي كلمة الاتجار بالبشر زي ما ذكرها المشرع في العديد من التشريعات العربية والأجنبية مسألة تتعلق بالفعل في تجارة البشر، تجارة الناس، تجارة الأشخاص الضعفاء. طيب يعني إيه هذا المصطلح؟ ما معنى مصطلح الاتجار بالبشر؟ هو مصطلح في الحقيقة ظهر من عقود بعيدة، وهم اللي كانوا بيسموه يعني ضمنيا بالرقيق الابيض، يعني العبوديه البيضاء. يعني العبوديه ما انتهتش في هذا الزمن مع هذا التقدم التكنولوجي والتقدم في مسائل خاصه بحقوق الانسان. نعم، ما زال هناك العديد من الاعمال التي يقوم بها اشخاص وهي والعبوديه سواء. وعلشان ابسط الامور وما نتكلمش في مسائل مكلكعه تخلي الناس تقعد تشوف ايه هي الاحتمالات، لا، هنتكلم بشكل واضح بان التجاره في البشر هي زي التجاره العاديه، بمعنى ان انا بسلم سلعه وبقبض قصادها فلوس. هل هذا الكلام صحيح؟ نعم. الكلام دوت بينعكس على ايه بقى؟ الكلام ده علشان نتكلم بشكل عملي انا هحكي لكم قضيتين انا شخصيا اشتغلت فيهم، والقضيتين دول كان واحده فيهم قضيه واحده جايه من الهند معاها طفلين، والطفلين اللي معاها كانوا نازلين ترانزيت في مطار دبي وطالعين من دبي على فرنسا على اساس ان هي تبيعهم في فرنسا، وعامله تزوير في جوازات السفر على اساس ان الطفلين دول هي امهم. تم القبض عليهم في مطار دبي وتمت محاكمتهم امام محكمه جنايات دبي. وطبعا تفاصيل عديده في التحقيقات وفي ازاي هي اشترتهم من الهند ومين باعهم لها، والمسائل دي كلها تفاصيل هتاخد مننا وقت طويل. القضيه الثانيه اللي هي اكثر اهميه من القضيه الاولانيه، ان في تشكيل عصابي ايطالي مكون من 5 سيدات و2 من الرجال الايطاليين كانوا يقوموا بالسفر الى افريقيا، الى الدول الافريقيه الفقيره، و يقوموا بعمل تاشيرات سياحيه للشباب اللي هو من 18 سنه ل 20 سنه 21 سنه. بياخدوهم ايطاليا ليه؟ بياخدوهم ايطاليا علشان في زي منتجعات صحيه ايطاليه للسيدات اللي هم اعمارهم بتفوق ال60 وفوق ال70 سنه. الشباب دول بيدخل طبعا بعد الكشف الطبي عليهم وبعد تهيئهم بالشكل المناسب بيقوم بممارسه اعمال الجنس مع العواجيز دول. ودي كانت قضيه معروفه لان هي كانت يعني فيها العديد من الجنسيات، وكمان القضيه دي اشتغلنا فيها في دبي وكانت احداثها احداث يعني دراماتيكيه جدا. وقضايا الاتجار بالبشر مش بس خاصه بالفئات الفقيره، ولكن خاصه باستغلال البنات والسيدات، البنات اللي هم بيسموهم اندر ايدج، اعمارهم دون ال 18 سنه، والسيدات اللي هي احوالهم الاقتصاديه لا تسمح ليهم بالمعيشه والانفاق على اسرهم. فدول كلهم بيخشوا في نوادي اباحيه ونوادي الاستيبتيز اللي منتشره في اوروبا، وبيتم ممارستهم لاعمال الجنس مقابل مبالغ تحصل عليها العصابه، وطبعا بتديهم هم الفتات. الاتجار بالبشر هل هو متعلق بهذه النوعيات وهذه الانواع فقط من الاشخاص؟ لا، حتى
الشركات التي تمارس أعمال الخدم، اللي بيقولوا إن إحنا بنجيب خدم من بلاد مختلفة على أساس إن هم يكونوا ضمن العمالة المساعدة في بعض الدول. هذه الشركات من الممكن أن تكون الرخصة التي صدر لها في هذا النطاق، ولكن تستخدم في نطاق تاني خالص. الاتجار بالبشر هي في باب خاص في الأمم المتحدة لمقياس الدول التي تهتم بهذه النوعيات وتكافحها، وفي لجان في كل دولة يكون مشرف عليها النائب العام شخصيا، بيسموها لجان مكافحة الاتجار بالبشر. القوانين المنظمة ليها موجودة في قانون العقوبات وموجودة في قانون الإجراءات الجزائية، فلا بد أن نفهم ونتحسس الأسلوب القانوني الصحيح للدخول في الدفاع في مثل هذه القضايا. ومن الأفضل أن نرفض كافة القضايا التي تتكلم عن الأطفال في مثل هذه الاتهامات، لأنها في الحقيقة بتكون جدا حساسة وبتنعكس على المحامي بشكل سلبي وليس إيجابي بأي حال من الأحوال. دي لفتة سريعة عن موضوع الاتجار بالبشر، وإن شاء الله إحنا هنعاود تكملة الموضوع اللي خاص بقضايا تسليم المجرمين الانتربول في الحلقة القادمة. استودعكم الله والسلام عليكم.